آه، عرفنا يا جماعة في الشابتر بتاع الكلاسز ازاي نتعامل مع الكلاس، ازاي نعرف كلاس، ازاي نعمل انكابسوليشن للاتريبيوتس بتاعت الكلاس، ازاي نعمل اكسسورز وميوتيتور سواء بعمل بيها سيتنج او جيتنج للبيانات جوه الكلاس، واخيرا عرفنا نوزع الكلاس في مالتيبل فايلز. كمان شفنا يعني ايه كونستراكتور بانواعه. طب هنحل دلوقتي بعض المسائل أو هنحل مسألة في الشيت. مسألة رقم 2 بيقول لي implement a class rectangle as shown، اللي هو الريكتانجل ده that works just like the other graphic classes such circle and line. يعني احنا كان عندنا في الكتاب مع حاجة اسمها circle و line، فاحنا هنزود حاجة اسمها rectangle. A rectangle is constructed from two corner points. The sides of the rectangle are parallel to the coordinator axis. يعني هو هنا ايه ببساطة عايز يعمل rectangle طبيعي خالص متعرض لنقطتين اللي هم التوب ليفت هنا والبوتوم رايت. You don't yet know how to define operator دوت to plot the rectangle or بس يعني مش مشكلة إن إحنا يعني هنستطيع، مش هتفرق معانا جزء عملية البلوتنج. يقول لك define a member function plot supply function move to move the x and dy. Okay, then write a sample program that constructs and plot 10 rectangles beside each other. Okay. طيب احنا دلوقتي عايزين نعمل الكلاس ديت. يعني هو كل الحكايه بس يقول لك مش مهم انك تعمل الاوبريتور اللي موجود في الكلاسز اللي في الكتاب، لكن احنا مبدئيا هنعمل فانكشن بديله عنها اسمها بلوت. الكلاس ديت اسمها ريكتانجل، فاحنا هنسمي كلاس اسمها ريكتانجل وهنبدا نعرف الفانكشنز المناسبه لينا. احنا قلنا الريكتانجل ده متعرف بنقطتين، التوب ليفت والبوتوم رايت، فانا هعرف هنا اهو توب ليفت من نوع بوينت، بوتوم رايت من نوع بوينت، فبالتالي الريكتانجل هيستخدم الكلاس اللي اسمها بوينت، يعني هيتكون من نقطتين، نقطه للتوب ليفت ريبريزنت التوب ليفت ونقطه ريبريزنت البوتوم رايت، ودي البرايفت داتا بتاعتي او الاتريبيوتس بتاعتي وهحطها في البرايفت سيكشن. جميل. محتاج ايه؟ محتاج ان انا اسيت يعني الاتريبيوتس ديت، فانا هعمل حاجه اسمها set top left و set bottom right، وبالتالي كده انا حطيت كده ايه القيمتين دول هستخدم فيهم التو فانكشنز دول عشان set top right left والبوتوم رايت values. محتاج فانكشن تنقل لي الريكتانجل تشفته لي بمقدار دي اكس ودي واي، هنعمل لها امبلمنتيشن دلوقتي. واخيرا محتاج فانكشن بتعمل عمليه البلوتنج. طيب أنا هنا هنعمل كلاس اسمها ريكتانجل set top left زي ما أنت شايف أهو point تي ال هنحط فيها top left equal تي ال، set bottom right بي ار هنحط فيها bottom right هيساوي بي ار. ادي الموف بتاخد دي اكس ودي واي، بقول له top left دوت موف بمقدار دي اكس ودي واي، برضه البوتوم رايت دوت موف بمقدار دي اكس ودي واي، وبالتالي كده انا عملت موف للريكتانجل عن طريق تحريك النقطتين. هنا صراحه انا مش هعمل الفانكشن اسمها درو، يعني دي هسيبها ليكم، لكن انا هعمل بديله معاها فانكشن اسمها برنت تطبع لي قيم الايه الابعاد بتاعه الريكتانجل على السكرين. يعني هنا تطبع لي التوب ليفت الاكس والواي بتاعها كام، والبوتوم رايت الاكس والواي بتاعتها كام. اوكي، وده برنامج بسيط جدا بيستخدم الكلاس ديت. شايفين اهو بعرف ريكتانجل بحط التوب ليفت بصفر وصفر والبوتوم رايت ب 160، وبعمل له موفينج بمقدار 5 و5 وارجع تاني اعمل له برينتنج او دروينج. وطبعا ممكن لو هو عايزين نرسم بقى مجموعة ريكتانجلز ممكن نعملها عن طريق فور لوب، نقدر ندخل القيم بتاعتهم كلها ونطبعها على السكرين او نرسمها